İnin aşağıda sizde. Ben de iyiyim. Evet. السلام عليكم، كراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Bonjour. ني ميتة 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 بالجوع، باش جابوا لي الماكلة ب 66 كشفه، ماشي 66 كشفه، راهم déjà دايرين اسمي هنايا. يليق ناكل عند الربعه، يليق ناكل عند الربعه. بصح كي تخرجي عام البارح وانا صايمه من 12، اما لي جابوا لي دروك ناكل. احمد مشى ياكل، قال لي سنيتك على باطل، بغى يجيب لي الماكلة من برا. واش انا راني دايرة الشافط والشاد وتزيد تجيب لي كباب تاع برا. كنت ميته بالبرد، جابوا لي الشوفاج، حميت تم دروك سخنت، حليت الطاقة. احمد شوفوا فين جابني منظر قدام المنظر. المهم جابوا لي la purée، هذا جد الماكلة تاع والله anesthésie، وخاصني نشرب الماء، راني عطشانة بزاف. قالت لي حتى تاكلي ومن بعد نجيب لك الماء. Alors راني مليحة الحمد لله. صباح رواح قطع انا. السلام عليكم، كراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بغيت نعطيكم معلومة ونزيد نخليكم تكملوا الفيديو على خاطركم. حاجة الاولى نقول لكم صحة رمضان لكم، حاجة الزوجة نقول لكم كل عام وانتم بخير. بغيت نقول لكم البنات، راه كاين واحد الشركة تدخلوا لها بمبلغ قد هاك، مبلغ صغير، وتبدي تبيعي المنتوجات bio، كل شيء les produits كاع bio، وشركه معروفة بزاف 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 بزاف، normalement كاين بزاف اللي يعرفها. وهذه تنجمي تخدمي غير في دارك، غير في ال social media، نقولوا غير في التليفون تاعك في دارك بلا ما تخرجي، وديري ال business تاعك وتحققي كاع الاحلام نتاعك. واسميه غادي نخلي لكم ال numéro تاع ايمان، هذا هو ال numéro التليفون تاعها، عيطوا لها تعطيكم كاع les détails، وحاجه اللي فيها مليحة اللي تقدري تخدمي من 28 دولة اوروبية، من 28 دولة اوروبية، par exemple اسبانيا، فرنسا، كندا، المانيا، 28 دولة اوروبية. ce qui fait كاع les femmes تاوعي اللي راها قاعدة في الدار وباغيه تخدم وباغيه تدخل دراهم، وماشي غير تدخلي دراهم وماشي غير تحققي احلامك، يزيدوا لك des cadeaux، يزيدوا لك des voyages. وهذه ماشي كيما انا par exemple دخلت لواحد كيما هنا pharmacie، بصح pharmacie تاعنا هنايا ضعيفة بزاف بزاف بزاف، لا غالب. بغيت نخدم مع مدام ايمان، بصح انا déjà عيطت لها باش نخدم معاها، حاجة اللي ما دخلاش تركيا، على خاطر تركيا ماشي مع الدول الاوروبية، راكم عارفين تركيا ما دخلاش مع الدول الاوروبية. C'est pour ça بغيت نقول لكم نتوما تاني باش تستفادوا، اللي تبغي تدخل الدراهم وتحقق احلامها وبمبلغ صغير غادي تبدي، ماشي ما تبديش بلاش، تبدي business نتاعك كما قال لك اي واحد يبغي يبدي. كما انايا كي بديت ال business تاعي تاع القش، كريت au moins الحانوت، كريت خطيني من القش هذاك، au moins خلصت باش خلصت دراهم من الكريه. كيف نتوما غادي تاني تخلصوا مبلغ صغير بزاف، ما نقولكش 1000 اورو ولا 2000 اورو، اقل ايا، وديري ال business نتاعك، تبقاي تبيعي من دارك les produits كاع bio. تنجمي la première fois كي تبغي تدخلي باش تخدمي، تقدي هذاك ال produit تديه لك نتيا، وشوفي est-ce que هاد ال produit مليح ماشي مليح. وكاع اللي كنت نعرفهم بزاف، شفت الناس يخدموا فيهم بزاف بزاف، مانيش باغية نذكر الاسامي، déjà نتوما غادي تعرفوهم شكون. Alors بغيت ننصحكم بزاف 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 كاع البنات اللي عايشين في اوروبا وما يخدموش، وحتى تكوني تخدمي تقدري ديريها حاجة de plus. نخليكم تكملوا الفيديو ونقول لكم هذا هو ال numéro تاع مدام ايمان، هذا هو راه هنايا. هي تعطيكم كاع les détails، شو اسم ال produit، تقدروا تشوفوا في الانترنت وين. déjà هي هذا عادة كي داروا لها، هي نقدر تسكن في فرنسا، راهم عادة كي داروا لهم رحلات في اسبانيا. المهم كاين بزاف les voyages، تقدروا تربحوا des voitures، تنجموا سميه، خاصكم شوية صبر وتزيدي تكوني كما نقولوا شاطرة في البيع، فهمتوا؟ كما انا راني واقفة على حانوتي، كل خطره ن publier هذاك اللي يوصل الامانات ن publier هم. انت وشطارتك، ويكون عندك خلصه شهريه، كل شهر تكون عندك الشهرية تاعك، bien sûr انت وشطارتك. Aşkım benim acıkmış. Çorba. Ama bunu bitireceğim. Hayır sana. İyi ki bunu çevirdim. Tuzsuz. أحمد كلا كباب يعطيني la purée. مسكين. Ondan da dedi. En son. Öyle mi? Hmm. Karışmış. انا نبغي la purée كان زادوني فيها غير كفته من فوق la sauce، هكا كفته بلا صوص. Hmm. مم. Ondan sonra akşam böyle sonra kadın gelme bilmem ne oluyor. Bunlar da var mı? Bu ne işte? Yok ki. Maşallah acıkmış. Oraya acıktım. Az tadına bakayım, yağmur gibi. Az. Bu mu az aşkım? İyi biraz. Bütün tatlı da patates geçmiş. Ha? Biraz ye. Bütün tatlı gitti. زي ريح شوية. يميني لا. Şunu çabilirim bence. Evet. أنا كليت الحمد لله. Afiyet olsun. Ben senin bebek aşkım. Evet. Kaç tane kızlarım var? 3. اه aferin çocuğum. ليش عندك من بنات قلت ثلاثة؟ En hızlısı sen. أنا هي وليدو. ما سمعتي؟ Ben en küçük mü en büyük mü? En küçük en büyük. Bazen en küçük, bazen en büyük. انا الكبيرة فيهم ولا الصغيرة فيهم؟ قال لي كل خطره كيفاش. Sen aşkım normal şartlarda bunu para versen bile içmezsin. Desem ki üstüne İnandın mı para ben? veriyorum. İnandın mı bana akşam? Evet. Yani normal şartlarda ben sana diyeceğim ki şu çorbayı iç, üstüne sana para vereceğim, içmezsin. İyiyim ben aşkım. İyi maşallah iyisin aşkım. Onlar gülleri nasıl olacağını merak ediyorum. Ay سخنت. السخانة جاتني. Ay دير رجل على رجل كاع. Yeter mi? Aşkım saçımı toplasana. Toka nerede? Burası. Bakalım nasıl toplayacağız. Ben antrenmanlıyım aşkım. Yağmurdan, Elif'ten topluyorum قلت ya. لها لما شعري غادي نشوف كيفاش تبدلي شعرك. قال لي تولفت من يامور وقال لي تعلمت. فعلا. Yukarı çek yukarı. Böyle mi? الحمد لله. Benim acıdı beni daha ameliyattan fazla. Gördüm aşkım. Ameliyat yaptın acımadı kendime. قلت لها كنت وجعني انا درت l'opération ما توجعش. شعشبونه باينة مش عارفه دوك بعد نتفرج الفيديو شوف. Kötü değil mi? Normal. Çok kötü. Ben ancak böyle yapıyorum aşkım. Ben yukarıdan bilmiyorum. Ben her zaman Yağmur Elif'i aşağıda yapıyorum. Sen yukarıda yapıyorsun. كاس الزاوج تاع الماء خصني نكملهم كاع باش نريح بالخوف. ننصحكم البنات اللي دير عملية، الماء عنده دور كبير بعد العملية. شربي الماء، شربي الماء. إلا حاجة تقيتو l'anesthésie تقيتوها، إلا ما تقيتوهاش خاصكم الماء الماء الماء. تولي ال corps تاعك من ال zéro، تقري l'anesthésie، شحم اللحم كاع اللي يكون عندك لداخل. الماء لعب دور كبير. كتسولت Niye şimdi biraz daha? سنة. هذه الشوربة قال لي في الأيام العادية كان يزيدوا لك الدراهم ما تشربيهاش. قال لي باينة ولا كيجي عندك دوك كان يجي يقول لي الراجل ناكلها ميتة بالجوع. زيد غير خضرة ولا خضرة. Hı? Kapatayım aşkım. Soğuk biraz ha. Kapatayım mı? Üşüdün mü? Yok senin için diyorum. Sana iyi mi Bana geliyor? iyi. باينة بلي شاطرة البنات ياك. Merhaba. Merhaba. Ha, iyi mi hala? O zaman tamam, ben bitti sandım. Onu yedikten sonra haber versin diye götürürüz, olur mu? Tamam. Olur. Kompostosu kaldı zaten. Tamam, sıkıntı yok, acele etmesin, hızlı davranmasın. Tamam. جات تمشيني قالت لي حسبني كملتي الماكلة، مازالني ناكل بشوية. جابوا لي la soupe هادي تاع الزبيب المرقه تاعها تجي حلوة. Şimdi her şey bana güzel geliyor. Anesteziden sonra O poşet merak ettim. Şimdi göreceksin. Geldi bir şey koydu, durdurmuş, tuvalete koydu. عاود يقول لك الزوج في وقت الضيق. والله شروخان دايما نلقاه نكون مريضة، تا هو يلقاني كي يكون مريض. نكونو مدابزين كراو كي يمرض هيا هذاك الدابزه نخليوها à part، ما عاد كي يريح عاود نوليو للدباز. صح نقابله ويقابلني، نقول لها صحيت اللي قابلتني ولا ما يقول لي ما تقوليش صحيتي، قلت لها كيفاش كنقول لي جا قول لي ما تقوليش صحيتي. شفتو هما كي يديروا العقد هذاك اللي يدير لكم القاضي اللي يدير العقد عيطوا للقاضي، ماني عارف بالك انا نسيت عدم اطراف يعني نقول لكم اللي نهضر بصح قال لي نقولها بصح مانيش نخلط. قلت لكم يقول لك تزوجت وقعدي معاه في الفرح وفي الضيق، هو يقول evet يقول واه في الصحة وفي كما نقولوا في كل شيء. التركية نعرف نقولها كما هو، العربية ما عرفتش كيفاش نترجمها لكم. المهم هو هذاك القاضي كنتفرجوا الافلام ديال تركيا، يقول لها راك قبل تتزوج معايا، يقول لها واه قبل تقعد معاها في المال وفي زعما يكون عندك دراهم ولا ما يكونش عندك دراهم، يقول واه يكون عندها الصحة ما يكونش عندها الصحة، يقول هو قال لي سنيت وعدت هذاك القاضي باش نكون معاك في الفرحة والقرح، الفرح والقرح في كل شيء. كيف راني وبالسيف عليا ماشي تاع خاطري، يقول لي بالسيف عليا. انا هذه كاع نسيتها، نقول لها انا تاني قلت evet، يقول لي هو انت تاني قلت لي evet، نقول لها يا صح انا ما على باليش باللي وعدته، بصح راني ندير الواجب تاعي. سبحان الله يا ربي. خلعني. Yeni evlendim başka bir karı değil mi? Yemin ediyorum süper olmuşsun. Değil açısından mı? Orası. Dönmüyorum. Dönüyor olsa seni bırakamam. Gidebilirsiniz. أنا نتمشى البنات. شفتو شحال جا صورة وعيطوا لها chambre واحدة أخرى، قلت لها روحي لل chambre لا نعيطوا لك، قالت لي ما نسمحش فيك، قلت لها لا غير روحي. قالت لي صحاب ردك لل chambre نمشي، قلت لها غير روحي تمشي روحي، كي متأكدة راني متأكدة، قلت لها غير روحي. هي صراحة جا 7 البرمة. Miskin Sündüz. Ben miskin değilim. Ben miskin. أنا مش مسكين. بصراحة شربت الماء تبلت فيكس، ما عنديش كرشة. أي ما عنديش كرشة، أنا فرحانة ما عنديش كرشة. كبيداتي شوفوا هاد القرعة كملتها، كملت زوج كيفها من قبل. هاد الكيسان 4 تاع الكيسان شربتهم، والتاع الفطور 3 تاع الكيسان اللي جابوهم ليه. القرعة مازال راهم يستناو ليه، خصني كاع نشربهم باش بالخف نوض. حتى بديت ناكل ومن بعد تفكرتكم. جابوا لي الحريره ولا الشوربة، دجاج، بيلاف وايران. هذه عشاتي. شحال الساعة باش جابوها لي؟ حتى راه 8. normalement يمدوا الماكلة عند 7، تقول لي راه 8:45.